مرحبا أيها الأبطال. اليوم سوف نتحدث عن ما الذي يجعل الزواحف مختلفة عن الحيوانات الأخرى. انظروا معي الآن. معظم الزواحف غالبا تتحرك بنفس الطريقة، حيث تساعدها أطرافها في الحركة. إذن هذه السلحفاة تساعدها أطرافها في الحركة، ولكن نستثني منها الأفاعي جمع أفعى. لماذا؟ لأنها تزحف على بطنها وليس لديها أطراف للمساعدة في الحركة. إذن هذه أفعى وتزحف على بطنها. هل يوجد لديها أطراف؟ لا. مجموعة الزواحف. هل هناك أمثلة أخرى على الزواحف غير السلاحف والأفاعي؟ نعم، هناك التماسيح وأيضا السحالي. على ماذا تتغذى الزواحف؟ انظروا معي. السحالي والسلاحف وأيضا التماسيح. السحالي مثلا تتغذى على الحشرات والديدان والنباتات، وبعضها مفترس مثل التمساح يتغذى على بعض الحيوانات. أجسام الزواحف مغطاة بالحراشف المتصلة بعضها ببعض. انظروا، وهذا النوع من الجلد يمنع فقدان الماء. لنرى أهمية جلد الزواحف. يمنع فقدان الماء، وأيضا يعمل على حماية أجسامها. أيضا أين تعيش تلك الزواحف؟ تعيش أغلب الزواحف على اليابسة، لكن بعضها يفضل العيش في الماء كما قلنا، كالتماسيح وبعض الأفاعي. إذن تكيف الزواحف. بماذا تتنفس الزواحف؟ بالرئات، وهي تصعد من آن لآخر، أي من وقت لآخر، للتزود بالهواء، أي تخرج رأسها إلى الأعلى كي تتنفس بواسطة الرئتان. رأيتم؟ دخل إلى الماء مجددا. درجة حرارة أجسامها تتغير بتغير الوسط المحيط بها. قد يكون ماء أو هواء. الوسط المحيط قد يكون ماء أو هواء. الزواحف لها عنق. هل الأسماك لها عنق؟ لا، لكن الزواحف لها عنق يسمح لرأسها بالحركة والرؤية على نطاق واسع، أي تستطيع أن ترى على نطاق واسع. بإمكانها تحريك رأسها كما تريد. حاسة الشم لدى الزواحف قوية، تسمح لها بتتبع فرائسها. ما عدا الحيات. ماذا قلنا في الدرس الماضي؟ هل الحية تسمع؟ لا. إذن فهي ماذا قلنا؟ تشعر. الزواحف هي مجموعة تضم كل من التماسيح والأفاعي وماذا أيضا؟ والسلاحف والسحالي. إذن أجسام الزواحف مغطاة بحراشف متصلة بعضها ببعض، وحاسة الشم لديها قوية.
ودرجة حرارة جسمها حسب الوسط الذي تعيش فيه، وتتنفس بواسطة الرئتان.